السلام عليكم، مرحبا بكم ثاني ديريكت من كيبيك. معك آل من كيبيك، واليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم بغيت نوريكم لي زيتاب وشنو خصكم توجدوا معكم اون فوا ديسيديو تجيو لكندا. الوغ اول الحوايج اللي خصنا نوجدوا هما لي بابي ديالنا، لان هادشي هذا كيحتاج ان تي بو دو طون. باغمي هاد لي بابي خصنا نحلو لي بروبليم اللي عندنا افيك لي بانك، نصايبوا لي غولفي ديالنا الا كانوا مضطرين، نديروا لي فوتوكوبي ديال لي ديبلوم ديالنا. دونك فريمون خصنا نوجدوا هادشي هذا قبل واحد 1 او 2 موا نبداو بهاد لي بريباراسيون ديال لي بابي. دونك غنديروا اون ليست نحطوها قدامنا شنو خصنا نديروا في لي ديبلوم ديالنا، في لي غولفي دو نوت حقاش كنحتاجوهم بور ليكيفالونس، في لي زوتوريزاسيون الا عندنا دي كونط بانكير في البيي ديالنا. دونك خصنا نديرو بروكوراسيون شي. الوغ بونسوار. من غير لي بابيي بغيت نقول لكم اللايف ديال اليوم باش نجاوب حتى على لي كيسيون ديالكم، واللي عنده شي تساؤل اوغ هاد السوجي هذا مرحبا. دونك فريمون سي ان ايشانج بيني وبينكم باش نجاوب على الماكسيموم ديال لي كيسيون. الوغ بوغ لي بابيي نرجعوا للبوين ديال لي بابيي. فريمون هاد لا بريباراسيون كدار 2 ولا 3 موا قبل ما نديسيديو لو جور ديالنا اللي غادي نجيو فيه. كاين دي تروك اللي كيحتاجوا لو طون بحال لا ريزيلياسيون ديال لي كونطرا دابونمون ديال التليفون، ريزيلياسيون ديال الماء الضو، هادشي كله خصنا ناخذوه اون كونسيديراسيون. نديرو لي زاكت ديسونس نوجدوهم اون فرونسي ديالنا وديال وليداتنا. كذلك نوجدو مثلا الحوايج اللي غادي نبغيهم هنايا وما كاينينش في كندا، باردون ما كاينينش هنايا في كندا، بحال مثلا داكشي ديال المعنى ديالنا ديال المغرب، بحال البراد، بحال السينيه، بحال الكيسان. كذلك كنحتاجو داكشي ديال العطريه، فريمون لا كاليتي. لا ما كنحتاجوش لي فيتمون ديال ليفر هنايا. دونك لي فيتمون نخليهم دو كوتي. دابا هي بوغ داكشي تو سكي كونسيرن لا كويزين اي تو سا. بون هنا فريمون كاينين دي جون كيبيعوا هاد لي تروك هادو، ولكن فو ميو نجيبوهم معانا. نقصوا من الحوايج، ما محتاجينش الحوايج ديال ليفر. هنايا كاين دي فيتمون بون ديال ليفر ديال كندا. qu'il fait des vêtements de moins 30, de moins 25, de moins 40 degrés. Donc هاد لي فيتمون هادو ما كنلقاوهمش في لي بيي ديالنا. جو بريفير حتى تجيو لهنايا عاد تاخذوهم. و لي فيتمون العاديين ديالكم سورتو لي فيتمون ديال التقليديين ديالنا كنبغيو نحضروا بهم في الاعياد والمناسبات هنايا، هادوك ماشي مشكل نجيبوهم معنا. والحوايج ديالنا كوتيديان ماشي ديال ليفر. كنأكد هنايا الحوايج ديال ليفر سا ريان افوار مع الحوايج اللي عندنا في لي بيي ديالنا. بون الوغ بوغ المشكل ديال اللغه فريمون هنا سي اوبليغاتوار. عندي اون كيسيون هنا على اللغه خصنا نديرو دي كور. ça demande pas beaucoup de temps، 1 mois 2 mois de français renforcé ان شاء الله الرحمن الرحيم ويولي النيفو ديالنا مزيان. وكذلك عندي واحد السؤال على الفوال. هنايا الفوال ما كاينش مشكل، فريمون كاين دي جون دي سانتين دو بيرسون اللي انا يجي كروازي دايرين الفوال، ما كاينش مشكل ديال الفوال. سي كوا لا كيسيون محسن؟ ما عرفتش شناهي لا كيسيون ديالك. سي بوسيبل وي بوغ اللغه. دونك ضروري اللغه خويا، ضروري تعلم. غتقرا شهر شهرين 3 شهور لو طون اللي تكون وجدتي فيه راسك ان شاء الله الرحمن الرحيم ولقيتي اون اوفر وهادي ديفلوبي لي كومبيتونس لينغويستيك ديالك. مهم بزاف. هنا كيعاونوا كيديروا دي كور لي جون، ولكن ضروري المينيموم هو باش دوز لونتروتيان ديالك. دونك ما يمكنش غدوز لونتروتيان وانت ما كتعرفش الفرونسي. كيف شرحت من قبل في دوطخ فيديو
الطريقه اللي كاينه اكطويل كتبان ليا انا شخصيا ما كنحتاجوش فيها بزاف لي فري هي اوفر دومبلوا. وباش نلقى اون اوفر دومبلوا راه خصني نقلب على لا سوسيتي، راه ما يمكنش ما بين ليله وضحاها تلقى اون اوفر دومبلوا. خصك فريمون انايا باش نلقى اون اوفر خدا لي 7 شهور باش نلقى اون اوفر. et tu peux imaginer راه كنت كنبوستولي كوتيديانمون. دونك فريمون خص شويه الصبر، خصنا نخدموا على راسنا الا بغينا نديرو سي ان بروجي، سي ان بروجي اللي خصو ياخذ الوقت ديالو ونديرو تو سكون بو باش نحققوا هاد لوبجيكتيف ديالنا. Pour les gens qui parlent l'anglais, il vaut mieux يمشيو les parties anglophones avec l'entrée express ou là à travers une offre d'emploi. حتى هما حالين هاد la façon d'immigration. Donc نقلبوا في لي بروفانس، طابي جوجل لي زوفر دومبلوا في لي بروفانس انغلوفون، نعرفوا شنو هما لي بروفانس انغلوفون ونديزينيوهم في لا ريشيرش ديالنا. كيخرجوا لنا بزاف لي زوفر دومبلوا واخا ما مكتوباش فيهم اليميه، ما مكتوباش فيهم انهم راه كيديروا الاليميه، ندفعوا السيفي ديالنا لهذوك لي سوسيتي. كنقولها ونعاودها واخا ما مكتوباش اليميه، راه كاين دي سوسيتي منين ما كيلقاوش لو بوزوان اون انترن كيجيبوا الناس من على برا. الوغ غادي نحط لكم عاوتاني واحد لا ليست ديال لي سيت ديال ريكروتمون، مي il suffit de taper offre d'emploi à Canada ولا au Québec كيخرجوا لكم زعما ان غران نومبر دو سيت دو ريكروتمون. الوغ نرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو يا شنو نوجد معايا في لافاليز. كيف قلت فو ميو نوجدوا لا بارتي ديال لي بابي على اتساع 1 موا 2 موا افون، نوجدوا لي بابي اللي خصنا نجيبو معانا لي زاكت نيسانس en français, les diplômes ديالنا، les relevés de notes، تجيبوا معنا الحاله المدنيه اللي كنا ماغيين نديروا لا تراديكسيون مارياج واصلا كيطلبوه لينا في البريباراسيون ديال لي بابيي. نحاولوا ما امكن يكون الباسبور ديالنا جديد يعني تري ريسون باش لحقاش لا فاليديتي اللي كيعطيو ديال الفيزا كتكون لا فاليديتي ديال الباسبور، دونك فو ميو يكون جديد. اوسي ما نساوش كيف قلت نغيزيليو لي كونطرا ديالنا ديال لاسيغونس اللي عندنا اسيغونس اوتوموبيل ديال التليفون ديال الضو ديال الماء هادشي كله نغيزيليوه ونديرو بروكوراسيون شي حاجه مهمه اون بيرسون في البي ديالنا باش تقدر دير لي طاش ادمينستراتيف بلاصتنا. شنو اخر بوغ لي فيتمون كيف قلت فو ميو ما نجيبوش معانا الحوايج ديال البرد، نجيبو الحوايج التقليديين والحوايج ديالنا ديال الصيف العاديين. نجيبو لي تليفون بورطابل ونجيبو تليفون بورطابل اللي عندنا بزاف حقاش في لي بيي افريكان سي موان شير كيسي. نجيبو لي بورطابل الا كان بيسي بورطابل عندنا حنا كنحتاجو كل ادابتاتور، دونك حتى نجيو نشريو لادابتاتور. بوغ لي الناس اللي عندهم وليداتهم اولا هما كيمرضوا كيحتاجوا لونتيبيوتيك، هنا ما كيعطيوش لونتيبيوتيك، دونك بون ميو نوجدوا معنا لونتيبيوتيك لا قدر الله مرض لينا شي وليد اولا حنايا. باغ اكزومبل انا ملي جيت دراتني الدراسه جيت اوبليجي ندير كونسلطاسيون، انا عارفه محتاجه غير باغ اكزومبل اموكسيل، جيت اوبليجي ندير كونسلطاسيون باش ناخذ اموكسيل. حنا فريمون داكشي عندهم مقنن، ما كاينش لونتيبيوتيك الا ما كاينش فريمون ان بوزوان لونتيبيوتيك. الوغ الوليدات ديالنا ما نساوش نجيبوا لي كارني سونتي ديالهم معنا. شنو اخر كيف قلت لي تروك ديال لا كويزين العطريه داكشي ديال بون انا جبتو معايا وفريمون احتاجيتو ديال الزعتر اليازير هاد الاعشاب هادو فريمون كنحتاجهم، الخزامه كنحتاجهم هنا لان كيكون البرد واليوم نقلبوا على الدواء ونقلبوا. اهم حاجه بالنسبه ليا انا هما لي بابي حقاش ما عندناش كيفاش نرجعوا للمغرب نجيبوهم ولا نقندومونطيو لا فامي سيفتو منا، دونك بو ميو نجيبوا لي بابي ديالنا. حتى الكونط اللي كان عندنا كونط بانكير في المغرب ناخذوا لاكسي ا ديستانس اون لين ناكسيديو لو كونط نعرفوا نديروا لو سويفي ديالنا وداكشي. بوغ الناس اللي باغ اكزومبل عندهم دي كريدي في المغرب غيخليو لي كونط ديالهم هنايا ما كاينش بروبليم دو فيرسمون، عندك لو دوا في 2500 دولار كوتيديانمون تفيرسيها لبلادك، دونك خصها تكون تربحها سي با ان بروبليم. دونك سي سا تصور ما محتاجينش تصور انا جبتهم معايا مي اكتشفت انني ما محتاجاهمش. علاش؟ حقاش لو فورما كنديان سا غيان افوار افيك لو فورما اللي عندنا. دونك هنايا لا بلوبار دي سيرفيس هما كياخذوا لك فوتو سور لو شون، ولكن
bon نجيبو معنا دي فوتو دو كوتي اون سي جامي لا نحتاجوهم في شي سيرفيس اللي انا ما دزتش بيه مي سانسيرمون جوسكا لو مومون ما احتاجتش فوتو اون فورما مغربيان حتى فورما كنديان سي بغي ان تي بو شير bon ماشي بزاف 9 دولار مهم alors صلاح خويا سي كوا لا كيستيون انا هنايا دايره اون لايف جوست باش خويا محسن وي كاين لي دوموند في مجالات سيباغا هنايا وكاين لو بوزوان فريمون مازال ما لقيتش انايا اون بيرسون اللي ديرني اون كونتاكت مع شي سوسيتي ديال هادشي هذا مي فاش كنلقى لي زوفر دومبلوا كاين لو بوزوان و il suffit تصايب سيفي ديالك بيان ديطايي فيه ليكسبيريونس هنايا كياخدو اون كونسيديراسيون ليكسبيريونس في هاد لي دومين هادو كثر من لو ديبلوم و بوغ لي جون اللي راهم في المغرب راه كاينه اون كومبان دو ريكروتور فيفريي بوغ لي ميتيي بحال هادشي ديال الميكانيك صباغه اكسيتيرا دونك الناس اللي عندهم صنعه في يدوهم يمشيو يحضروا يديو السيفيات ديالهم ويمشيو يحضروا جو بونس راه كاين في مراكش انا غادي نتاكد من لا دات و لوندروا ونبارطاجيها معاكم مي خص الواحد يقلب الوغ باش تدفع شنو كدير كتطابي في جوجل اوفر دومبلوا باغ اكزومبل بانتور ا كندا ولا سور كندا ولا دون كندا في جوجل كيخرجوا لك سيت فيهم لي زوفر دومبلوا هاد لي سيت هادو بزاف منهم جوبيليكو رانستاد انديد لوفيو فريمون كاين بزاف لي سيت دونك انت كتمشي لهداك لي سيت وكتختار لانونس كي كوريسبون البروفيل ديالك وكتكونتاكتي هذيك لا سوسيتي حتى لا كوافور محتاجينها هنايا كاع لي ميتي مطلوبين خص غير اللي يقلب واللي يدفع راه جوجل موجود وموجودين فيه لي زانونس انايا كيوصلوني دي زانونس هنايا دو فاسون كوتيديان دايره دي نوتيفيكاسيون غادي نبقى نصيفطها في لاباج فيسبوك كومسا اللي بانت لي شي اوفر كتناسبو يصيفط وما يقولش ليا ما كايناش اعلاميه راه ما محتاجاش تكون مكتوبه اعلاميه باش ندفعوا لانونس كاينين كيجاوبوا او كونترير المهم غير بوغ هاد لا بيريود هادي هما تقريبا حبسوا في مي ديسمبر ما غيبداو الخدمه حتى لو 7 جانفيي دونك غير ندفعوا بون خليو حتى ابارتير لو 7 جانفيي عاد نبداو ندفعوا بزاف ولكن غير نقلبوا راه لي زوفر كاينين ولي سيت موجودين انا اللي نقدر غادي نبقى نبارطاجي معكم كاع دوك لي زوفر اللي كيوصلوا ليا غنبارطاجيهم معكم كوم حقاش فريمون كاين بزاف لي بروفيل مختلفين فاش كدير نوتيفيكاسيون كتعطيهم واحد لو كريتير ديال سيليكسيون دونك ما غاديش يجيوني كاع لي زوفر دومبلوا مي الماكسيموم اللي جاني غنبارطاجيه معكم كوم اللي بانت لي شي اوفر كتناسبو يدفع بوغ الناس اللي كيدفعوا وما تجيهمش اون ريبونس يتاكدوا يشوفوا يفيريفيو لو سي في ديالهم انا مستعده نشوف معكم لو سي في مي المشكل غالبا كيكون في لو سي في دونك لو سي في خصو يكون فريمون بالفورما اللي كتاتيري لاتونسيون ديال لو ريكروتور انا غنبارطاجي معكم لاباج فيسبوك وان شاء الله الرحمن الرحيم نحط لكم فيها لي زوفر اللي كيوصلوني بوغ لو كونط بانكير مال لو كونط بانكير امينه انا قلت لي كونط بانكير الناس اللي عندهم كونط بانكير في المغرب وغيجيو لهنايا سوا يديروا بروكوراسيون لون بيرسون في المغرب او في البيي اللي هما فيه اولا ياخذوا لاكسي ا ديستانس تكون عندهم لاكسي اون لين باش يديروا لو سويفي ديال لو كونط ديالهم هنايا لي ديبلوم مطلوبين افيك اكسبيريونس كيركزوا بزاف على ليكسبيريونس خصها تكون مينيموم 2 ans لي ديبلوم اللي كيلقاو فيهم شويه لي ديفيكولتي هما لي ديبلوم ديال ليكونومي ولي ديبلوم ديال جيني سيفيل خصها تجي لهنايا عاد كدير 2 mois دو فورماسيون
الوغ بوغ السيد اللي كتجيه الرد في المرحله الاولى وما كتجيش الرد في المرحله الثانيه، دونك واش المرحله الثانيه كتقصد هي لونتروتيان، واش كدوز لونتروتيان وما كتجيكش اون ريبونس، الا كان هذا هو المشكل دونك فريمون خصك تخدم على لونتروتيان، تشوف دي فيديو كيفاش دوز لونتروتيان. واهم كريتير هو خص ما يكونش عندك ستريس، تكون سوريان، تبين ليهم انه سي ان بروجي دو فامي وانك سيريو وانك باغي تجي، حقاش هما ما كيبغيوش ينفيستيو ويخسروا في دي جون اللي في الاخر غيزيتيو ما يجيش. دونك الا بينتي لي انا البيرسوناليتي ديالك زوينه، هما راه ما كيركزوش على لي كومبيتونس تكنيك اكثر ما كيركزوا على لي كومبيتونس هيومان. دونك الا كانت لا بيرسون كنتي سوريان كتضحك معاهم ما مستريساش ما فهمتي، دونك اكيد غادي يقبلوك ان شاء الله. الوغ عندك الدبلوم خويا صلاح عمرك خدمتي بيه دونك غادي دير في لو تيتر انك داير الكوميرس، وغتحاول لي زاكتيفيتي اللي كيديرهم كوميرس تبينهم في لي طاش اللي كدير كوتيديان، زعما ندخلوهم بطريقه او باخرى نبينوا اننا كنديروا الكوميرس في الدومين اللي حنا خدامين به. خويا صلاح من الاحسن صيفط لي السي في ديالك باش نقدر نيتودي معاك ونعطيك اون ايدي على شنو نقدروا نقادو في السي في ديالك ان شاء الله. خويا محسن لا ماشي ضروري بوغ سي باغا، المهم هو ليكسبيريونس تكون ديتاي مزيان السي في ديالك، وإلا بغيتي تصيفطوا لي نشوفوا معاك كذلك. الوغ غروسو مودو هادشي اللي ممكن نقول لي على لي فاليز ديالنا كيفاش نوجدوهم. دونك نحاولوا ما نتقلوش بزاف بالحوايج اللي كاينين هنايا اللي هما حوايج البرد، ونجيبوا المهم اللي هما لي بابيي، وكذلك دو فيزيت كنديان سي سور تجيب معاك فلوس، واحد لا كونتيتي ديال الفلوس اللي هي غادي تخدم بها اون اتوندو تبدا الخدمه وتبدا تخلص. خويا محسن صيفط لي السي في ديالك وغادي نقادو معاك ان شاء الله bonfutur2018@gmail.com، غادي نشوفوا معاك وغادي نقادوه ان شاء الله الرحمن الرحيم. الوغ باش نرجع للموضوع ديالنا ديال شنو نجيب معايا، هادشي اللي كان ممكن نقول لكم. اللي عنده شي تساؤل في هاد السوجي ديال شنو نبريباري في لافاليز ديالي مرحبا. دونك غنعاود نقول لكم لي سي في ديالكم اللي عنده مشكل في لو سي في يصيفطوا ليا bonfutur2018@gmail.com، وان شاء الله الرحمن الرحيم نقادوه. ولي سيت ولي زوفر دومبلوا انا غنبارطاجيها معكم في لاباج فيسبوك، وان شاء الله الرحمن الرحيم يكون الخير والله يجعل 2016 تكون سنه وعام خير للجميع ان شاء الله يا ربي. الله يوفق الجميع، وغادي نخليكم هنايا ونتمنى نلقاكم في فيديو واحد اخر وتكون اخبار زوينه وانكم لقيتوا دي زوفر دومبلوا. الله يسهل الجميع، وكنبغي ناكد لكم ان راه كاين دي جون اللي كيلقاو في دي ديفيرون ديبلوم في دي ديفيرون دومين. دونك فو غاردي ليسبوار وان شاء الله الرحمن الرحيم يكون خير. الله يسهل عليكم كاملين. السلام عليكم، ا بيانتو.